السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير في امان الله، كلكم مزيانين. كما هضرنا في الفيديو الفايت على كيفاش نطوروا الحاله ديالنا، كيفاش ندومونديو لاكارت باش نشريو بها من الانترنت. اجي معايا تشوف كيفاش تشري من الانترنت. العمليه نقوم بها ان شاء الله مباشره من الهاتف ديالك. كما كتشوفوا معايا على الشاشه عندي الموقع ديال علي اكسبريس، كاين موقع ديال ويش. نخدمو اليوم ان شاء الله على الموقع ديال علي اكسبريس. يا بسم الله على بركة الله. كما كتشوفوا معايا هنا كاين لاباج برينسيبال، كيكون هادي فيها كلشي، ما فيهاش واحد الحاجه مخصصه. الا بغيتي واحد الحاجه اللي نتينا كتفتش عليها كتقدر تشرشي عليها هنايا، كتكتب على ديك. ناخذ على سبيل المثال هاد الطاقيه هادي، ها هي 19 درهم فاصلة 25، 1 دولار فاصلة 99. كنهبطو كنشوفو لي ديطاي ديالها، واش مصلوحة، شنو واش كيصلح ولا كلشي، شحال مصونتين فيها، شحال كلشي فيها. كنشوفو هنايا، كنشوفو لي كولور ديالها اللي كاينين اللي واجدين دابا، وشحال تخلص عليها ديال ليفغيزون. شحال ليفغيزون الا بغيتيها تجيك من 36 يوم حتى 53 يوم، شحال كتخلص عليها. بغيتيها تجيك من 41 يوم حتى 32 حتى 48 يوم، شحال كتخلص عليها. يعني كيف ما بغيتي هو كاين هنا شحال كتخلص عليها. نرجعو بحالنا نكملو لاشاط ديالنا. كما كتشوفو مع اهم حاجه هنايا هو كتشوف لي نوط اللي عطيناهم الناس هنايا. دابا مثلا نشوفو واحد مغربي هنايا، بحكم بان انا نشري من المغرب، كولور كوفي، اعطيهم 5 ديال النجماس. النجماس يعني كاينين الناس اللي شاريين هنا بزاف، كاينين الناس اللي شاريين بزاف، يعني اغلبيه الناس عجباتهم. اوكي، دا منتوج مزيان هذا. غندوزو الا بغينا نشريوها دابا ولا نشريوها من بعد. بغينا نشريوها من بعد كنعملو لها اجوتي او باني، بغينا نشريوها دابا كنعملو لها اشوتي مانتونو. حنايا نعملو لها اشوتي مانتونو. كنزيد هنايا كنعزل لي كولور اللي بغيت، كولور اللي بغيت. هنايا كنعزل كونسيتي اللي بغيت. هنا على سبيل المثال ناخذ وحده، كنعمل كونتيني. هنايا في الاول انا عندي العنوان ديالي، مسائل لادغيس، كلشي. الطريقه كيفاش تعمل تدخل لادغيس ديالك. هنايا كتعمل اسم، نمرة التليفون، لادغيس، الريجيون، ديبارتمون، كود بوستال. اوكي، وكتعمل اونغوجيستري. انا هادشي بحكم بان عندي داخل ما كندخلوش، حيت عندي ديجا هنايا كتشوف كارطة اللي عندك عتشري بيها. يعني انا عندي الكارطة الاولانية هي انا مكوشي عليها فيزا، وانا مكوشي عليها. نتينا كتكوشي على الكارطة اللي بغيتي نتينا باش يمكن لك تشري بها. وهكذا هي مكتوبة لتحت بايمنتونو. بايمنتونو كتكليكي عليها بايمنتونو، كتخرج نبيع وشرا صافي. يعني راك شريتي دابا الكوموند ديالك راها ماجا في الطريق. شوفوا الطريقة كيفاش كتباع لا كوموند.
كتجي كومبيت، ها هي كوموند نون بايي، يعني اللي ما خلصتيهاش في اجوتيها باني، هما كيكونوا هنايا. هي اللي خلصتيها في انتظار الجمع، ها هي. يعني انا ما عنديش حتى شي حاجه هنايا. هذيك اللي جمعتها هي اكسبيدي مكتوبه، كوموند اللي جمعت كتكون هنايا. ها هي على سبيل المثال انا نعملو سويفي لهادي، ها هي سويفي، ها النيميرو ديال السويفي باش كتبع لا كوموند ديالك بلا ملي كتبغي تجيبها من لابوست ولا شي بلاصه، يعني كتعطيهم هاد النيميرو، هادي النيميرو سويفي، خلاص كتكون هنايا فين وصلات. ها هي دابا وهاد المراحل هادو كنكونوا سالينا خلاص. شنو سميتو، دائما واحد الحاجه اللي بغيت نركز عليها، بزاف، هو ما تنتبهوش. على سبيل المثال ما تنتبهوش بحال دابا في مثال انا باغي نشري مكانه، واخ نشريو مكانه هكذا، نشريو مكانه. دائما نقراو هادشي اللي غنشريو، لحقاش بعد شي مرة ما كتكونش مكانه، كيكون غير كادر، غير السميطي ديالها، غير فهمتيني. يعني كاين شي مرات راه ما كاين ماشي ساعة، هاديك راه كتكون غير السماطي ولا غير شي، يعني غير شي تويشيه والسلام. يعني الانسان خصو يكون حاضر مزيان، واي حاجه قبل ما يشريها يقراها هي الاولى، عاد شريها وفهمها. على سبيل المثال هادي ناخدو هاد الساعة هادي، شحال من واحد كيجيب له الله بانه راه كيشري هاد الساعة هادي غتشريها بدرهم. هادي راه ماشي ساعة، هادي راه غير بوشيطة ديالها كيما كتشوف دابا، غير السمطة ديالها كادر، ماشي الساعة اللي كتشري. يعني باش الانسان يكون على بال، يعني هادشي هذا خصك تكون رد البال فيه. هادشي هذا علاش انا قلتلك دائما اجي مني نوط اللي عطي الناس. شحال من واحد شراهم هنايا، كدوز كتشوفهم هنايا جاو، يعني راك كتشري غير الكادر. ما كايناش الساعة هنايا في لاكوموند، هادوك الناس راهم داروها هما، ما كايناش الساعة ديالك في لاكوموند بتاتا. يعني كتشري غير كادر. دايما خص الانسان ينتبه من داكشي اللي كيشري. كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفاديتي في هاد لا فيديو. استناونا ان شاء الله في لا فيديو الماجي.